كنت بتستخفني يا فتحي؟ رد علي، طول السنين دي بتستخفني صح؟ مفهمني ان انا ما بخلفش وانت معيوب، حاطط علتك فيا ودايس ومكمل. دفعت كامل الدكاترة عشان يداروا عليك ويزوروا لك التحاليل يا معيوب. رد، ما تسكتش، ده اللي جاي خراب، خراب من فوقك لتحتك يا فتحي. كنت فاكرني مش هعرف صح؟ كنت فاكر ان انت هتكمل عمرك معايا. بغفلني؟ ما خفتش لو عرفت انا هعمل ايه؟ عينك واسعة بكعة، مهما قلت فيكي مش هديكي حقك من العفانة والقرف، وانا باصصلك حاسس اني عايز اجيب اللي في بطني. لا، وزعلانة قوي اني كدبت عليكي وقلتلك انك ما بتخلفيش. هو اللي زيك تخلف ليه؟ ها؟ اللي زيك تخلف ليه؟ عشان عيالها يتقال لهم يا ولاد ايه؟ تخونيني مع ياسر يا فدوى؟ مع اخويا؟ نفسك كده؟ انا اشرف من اللي جابتك. بحب هسيبك وهروح، وانا وانت هنفضاها وهاخد مالي منك على داير مليم، وهعيش انا وهو، وانت هتمشي تبص حواليك عشان اللي هوريهولك محدش شافه.